بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم يا حباباتي، ان شاء الله الفيديو تاعي هذا يلقاكم بخير وبصحة مليحة ان شاء الله وهانيين. ويلا يا حباباتي كالعادة اليوم راني جيت ندير معكم قرن غزال. لهنا عندنا 3 كيلات فرينة وكيلة بسوس اللي هي زبدة دايبة ولازم تكون باردة، ونص كيلة سكر حرش. اهي واش نزيدو؟ ولا هنا عندنا الخميرة تاع الكاطو، حطوا شوية برك على راس المغرف. نحطوا الفرينة والسكر الحرش والخميرة نتاع الكاطو، نخلطوهم في بعضهم. عفوا، ونزيدو نحطو لهنا الزبدة، الزبدة تكون دايبة وباردة. ونبسوها. نتمنى تجربوا la recette هذه، راهي تجي هايلة، العجينة تاعو تجي طرية والحشو يجي بنين. انا لهنا راح نخدمو بالكاوكاو، بصح كي تاكلوه يجيكم ما يتفرقش من اللوز. لهنا راني بسيتو، دركا نبلوه. نبلوه بالماء والمزهر، مزهر ولا ما ورد كما تحبوا. ها لميت لهنا العجينة كما راكم تشوفوا. ودرك لهنا الحشو، لهنا عندي الكاوكاو. نتوما الكاوكاو كي تقليوه باش تنحيولو القشرة خليوه خضر، خليوه بيض ما تحمروهش. كي تحمروه تجي الذوق تاع الكاوكاو باين، خليوه ببيوضه. 3 كيلات، هو من الاحسن يتخدم باللوز، انا ما درتوش باللوز درتو بالكاوكاو. حطيت 3 كيلات كاوكاو وكيلة سكر حرش، نخلطهم في بعضهم. كما قلت لكم كي تعودوا حابين تخدموا حاجة وديروها بالذوق اللوز ولا الجوز، الكاوكاو تاعكم ما تحمروهش، خليوه بيض. عفوا ما ديروش برك على صوتي، راني مبحاحه. بشوية بشوية تنحلي بحه ونولي normal. لهنا خلطنا كما قلت لكم الكاوكاو والسكر. لهنا عندي الذوق نتاع اللوز والجوز في زوج، اذواق في زوج. نحطوا شوية من وشوية من، وغلبوا شوية الجوز مع اللوز، يمد لكم طعمه. يجي الجوز يجي شوية قوي على اللوز، يدرق لكم على الذوق تاع الكاوكاو. انا هنا الكاوكاو كي حمرته ما كنتش راح ندير هذا، كنت راح ندير به حوايج خلاف. ولات بنتي قالت لي خلي نديرو هذا، درت به كون sinon راني درت الكاوكاو درتو بيض ما نحمروش. كي تعودوا تخدموا في الذوق نتاع الجوز حتى تشموا الريحة نتاع الجوز وحبسوا. انا لهنا صايمين لازمنا نشمو، ما نقدروش نذوقوه. وتبلوه. تبلوه بالماء ورد ولا بماء زهر ولا. لهنا رانا نخلطو فيه، لازم يكون ما يكونش جاري بزاف وما يكونش يابس بزاف. juste كي تعودوا تقدروا ديروا كيما يقولوها تتحكموا فيه، تقدروا تخدموه. هاني لهنا درتو كراكب وزنتو باش يجوني بكل قد بعدهم. نتوما الوزن كل وحده دير كيما تحب، كاينين اللي يحبوه شوية كبير، كاينين اللي يحبوه الظريف، كاينين اللي يحبوه شوية صغير، هذيك في يديكم كل وحده دير كيما تحب. لهنا نطرحوا العجينة، لازم تكون رقيقه خلاص، تكون رقيقه، ونحطوا الحربوش تاعنا. شوفوا زي ماش درتو، تنقصوا فيه من ومن كي تطرحوه بيديكم تميلوا هكا هكا. شوفوا زي ما هكا تخدموا بعد الحشو. كي تحطوه ما تعذبوش فيه بزاف، يجيكم ساهل. فوالا نزيدو نعدلو شوية ونبرموه. لهنا راني ندير بيدي هكا، راني زعما قاعدة نشرح لكم، وليت مسحت الصوت هذاك وحطيت لكم صوتي دركا. شوفوا les gestes باليدين، هذيك انا قاعدة نشرح. نتمنى تجربوه يا حباباتي، والله يجي هايل. ولا هنا كي طيبتو لازم كي طيبوه طيبوه على بياض، وديروا له ال couche الاول تاع السكر glacé، وتزيدوا تعاودوا المرة الثانية. انا لهنا راني ما عاودتلوش المرة الثانية وقدمته، هو كيزيد يتعاود المرة الثانية يجي هايل. نخليكم على خير. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.